السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في سلسلة القواعد في اللغة العربية. النهاردة بإذن الله هنبدأ مع بعض أول حلقة من حلقات كورس تأسيس النحو. كورس مبسط ومجاني لوجه الله تعالى. شرح بسيط لأي حد حابب يبدأ من الصفر. فما تضيعش وقت ويلا بينا. أولا عندنا أقسام الكلمة. عندنا أي لغة في الدنيا تمام بتتكون من جمل، والجمل دي بتتكون من إيه؟ من كلمات. والكلمة في اللغة العربية عندنا الكلمة بتنقسم يا اما هتكون يا اما اسم يا اما فاعل يا اما حرف. يبقى اي كلمه في اللغه العربيه يا اما هتكون ايه؟ حاجه من الثلاثه دول، يا اما اسم يا اما فاعل يا اما حرف. طب يعني ايه اسم يا مستر؟ الاسم هو كلمه بتدل على معنى بذاتها، بتدل على معنى بذاتها غير مقرونه بزمن او غير مقرونه بوقت. يعني مثلا لما اقول لك مثلا مدرسه، لما اقول لك مثلا محمد، احمد، سياره، هل كلمه محمد دي او كلمه مدرسه دي مقرونه بوقت، مقرونه بزمن؟ طبعا لا. تمام. وعندي الاسم، الاسم هو أي كلمة بتدل على اسم إنسان أو حيوان أو نبات أو جماد أو صفة أو زمان أو مكان أو بلد، دي كلها أسماء. يعني مثلا اسم إنسان زي محمد، حيوان أسد، زرافة، فيل، نبات زهرة، جماد قلم، سيارة. صفة زي واسع، ضيق، ذكي. زمان شهر، سنة، أسبوع. مكان مثلا زي إيه؟ مدرسة، حديقة. بلد زي مثلا إيه؟ مصر. نيجي بعد كده معانا تدريب صغير، نركز كده مع بعض. هنا بيقول لك ايه؟ اكمل. احمد ده اسم يدل على، هتقول له ايه؟ طبعا انسان. كتاب اسم يدل على ايه؟ جماد. جمل اسم يدل على حيوان. حديقة اسم يدل على طبعا مكان. تفاح اسم يدل على نبات. نيجي بعد كده تحت، اسبوع اسم يدل على زمان. نيجي بعد كده بيقول لك الاسم من حيث العدد. بينقسم الاسم من حيث العدد الى ايه؟ الى مفرد ومثنى وجمع. اولا المفرد. يعني ايه مفرد؟ المفرد هو بيدل على شيء واحد بس، حاجه واحده بس. ده اسمه ايه؟ اسمه اسم مفرد. يبقى الاسم المفرد ما دل على شيء واحد فقط. اما المثنى زي مثلا ايه؟ مثلا زي احمد، مدرسه. بعد كده عندك مثلا ايه؟ المثنى بيدل على شيئين، اثنين، وينتهي دايما بالف ونون او ياء ونون. يبقى المثنى ما دل على اثنين أو اثنتين بزيادة ألف ونون أو ياء ونون على آخره. أما الجمع فهو أكثر من اثنين وله ثلاث أنواع. عندي ركز في أنواع الجمع مهم جدا. عندي جمع مذكر سالم، وجمع مؤنث سالم، وجمع التكسير. وهنعرف دلوقتي مع بعض الفرق بين الثلاثة. أولا يعني إيه جمع مذكر سالم؟ جمع المذكر السالم ده اللي خاص بالذكور. يعني مثلا لما أقول لك مثلا كلمة إيه؟ مسلم. مسلم دي مفرد، كلمة واحدة. علشان اخليها جمع، جمع مسلم ايه؟ طبعا مسلمون. نكتبها هي اهو، مسلمون. ونزود عليها ايه؟ واو ونون، او ياء، ياء ونون. يبقى كده اهو مسلمين. صعبة؟ يبقى تاني جمع مذكر سالم ما دل على اكثر من اثنين بزياده واو ونون او ياء ونون عن مفرده. زي معلم، معلمون، مهندس، مهندسون، مجتهد، مجتهدون. بعد كده جمع المؤنث السالم ما دل على اكثر من اثنتين بزياده الف وتاء، بزود الف وتاء على اخره. مثلا عندي مثلا كلمه طالبه. طالبه دي مفرد، كلمه واحده. عشان نجمعها جمع مؤنث سالم بنشيل التاء المربوطه دي، تمام، ونحط مكانها ايه؟ الف وتاء، تبقى ايه؟ طالبه، طالبات. معلمه، معلمات. ايه عملنا فيها دي؟ هنحذف التاء المربوطه دي خالص ونحط مكانها الف وتاء، يبقى جمع معلمه ايه؟ معلمات. نوع الجمع جمع مؤنث سالم. مهندسه مفرد، جمعها ايه؟ مهندسات. عملتها ازاي؟ هنشيل التاء المربوطه ونحط مكانها الف وتاء. ايه نوع الجمع؟ جمع مؤنث سالم خاص بالاناث. حجره، جمعها ايه؟ حجرات. بعد كده عندي جمع التكسير. يعني ايه جمع تكسير؟ يعني معظم الطلبه بتغلط فيه. جمع التكسير هو ما دل على الجمع، يعني كلمه بتدل على جمع بتغيير في مفرده، اما بزياده الاحرف او في نقصانها او تغيير في الحركات. جمع تكسير يعني بيكسر المفرد، بيغير المفرد خالص، على عكس مثلا ايه؟ على عكس الجمع المذكر السالم وجمع المؤنث السالم. يعني مثلا عندي هنا مثلا طالب، جمع طالب ايه؟ طلاب. جمع كتاب، كتب. فانت لو لاحظت هنا مفرد كتب، هنا كلمه كتاب. فكتاب هنا ايه اللي حصل؟
هنا لما في الجمع بتاعها يعني حذف الف المد دي خالص، بقت ايه؟ بقت كتب. تمام. فبيغير المفرد، بيكسر المفرد بغيره خالص. نيجي بعد كده معانا تدريب صغير. تدريب اقرأ ثم أجب. الأطفال زهرة حياتنا وعطر دنيانا، من أجل ذلك أصبحت الدولة ترعاهم وتعدهم لمستقبل أفضل ولغد مشرق، والمعلمون المخلصون من أبناء الوطن يبذلون الجهد رغبة في نهضة التعليم، فما أعظم ما تؤديه الأمة لأطفالها في جميع المجالات. استخدم القطعة السابقة جمع مذكر سالم. هتعمل فيها ايه دي؟ هتدور لي على أي كلمة تنتهي بواو ونون أو ياء ونون. هنا مثلا في السطر الأول أهو، فين أهو عندي كلمة المعلمون، يبقى هي ايه؟ المعلمون. تمام. ايه تاني؟ المخلصون. يجي بقى طالب بقى ذكي يقول لك يا استاذ اهو يا مستر، كلمه يبذلون اهو انتهت بواو ونون، ينفع يا مستر اقول عليها دي جمع مذكر سالم؟ طبعا لا، عشان دي ايه؟ دي فعل مش اسم. بعد كده عايز منك مبتدا وبين علامه اعرابه. مبتدا، فين المبتدا هنا؟ بدأنا بالكلام. طبعا الاطفال مبتدا مرفوع علامه رفعه الضمه. الاطفال. نيجي بعد كده عايز منك ايه؟ حرف جر. حرف جر. طبعا حرف الجر اللي هي من والى وعن وعلى وفي والكاف واللام والباء. عندي مثلا هنا اهو من، عندي ايه كمان؟ في حرف جر اهو، وعندي برضه هنا ايه؟ في. تمام. يبقى ناخد ايه؟ في ومن. جمع تكسير. قلنا جمع التكسير هو اي كلمه جمع بس ما انتهتش ولا بو ونون ولا ياء ونون ولا الف وتاء. مثلا عندي كلمتين مثلا الاطفال اهي، هل انتهت بو ونون؟ هل ياء ونون؟ هل الف وتاء؟ طبعا لا. يبقى ايه؟ الاطفال جمع تكسير، فرضها ايه؟ طفل. نيجي بعد كده جمع مؤنث سالم. هتدور لي على ايه؟ على كلمه تنتهي بالف وتاء. جمع مؤنث سالم كلمه ايه؟ المجالات، مفردها مجال. بعد كده تدريب تاني بيقول لك ايه؟ ضع مكان النقط جمعا مناسبا. ضع مكان النقط ايه؟ جمعا مناسبا. هنا مثلا نقط متعاونون في ملعب الكره. متعاونون في ملعب الكره، اقول مثلا ايه؟ اللاعبون، او الاطفال متعاونون في ملعب الكره. الفتيات الصالحات عفيفات مثلا. عفيفات جمع مؤنث سالم. تقف فوق الاشجار، مين هي دي؟ طبعا هتقول له ايه؟ العصافير جمع تكسير. تتحمل نقط التعب من اجل سعاده ابنائها. تتحمل طبعا هنقول له ايه؟ الامهات جمع مؤنث سالم. نيجي بعد كده عندنا ايه؟ الفعل. الفعل يدل على حدث يقع في زمن معين، على عكس الاسم. قلنا الاسم هو كلمة بتدل على معنى بذاتها غير مقرونة بزمن، غير مقرونة بوقت. أما الفعل هو يعني عكس الاسم، بيدل على حدث يقع في زمن معين، إما زمن الماضي يا إما المضارع يا إما إيه؟ الأمر. عندي ماضي اللي هو إيه؟ حدث وانتهى، حاجة أنا عملتها وخلصت خلاص، زي أكل، شرب، ذهب، نام، كتب، شرح. دي كلها أفعال ماضية. بالتالي الفعل الماضي دل على حدث وانتهى، حاجة أنا عملتها وخلصتها خلاص. أما الفعل المضارع ده بيدل على حدث مستمر. أنا دلوقتي بعمل إيه؟ بشرح الدرس، يبقى يشرح المعلم الدرس، يبقى يشرح ده فعل مضارع مستمر شغال أهو. يشرح، يأكل، يشرب، يلعب، يذهب، ينام، دي كلها أفعال مضارعة. بعد كده عندي الفعل الأمر ما دل على طلب، بأمرك بحاجة فيها أو بطلب منك طلب. اشرب، كل، اقرأ، ذاكر، اشرح، دي كلها أفعال إيه؟ أفعال أمر. نيجي بعد كده بالتفصيل. الفعل المضارع قال لك يدل على حدث ما زال مستمر، يعني يحدث الآن، زي يذهب ويأكل وينام. نشرب، اكتب، يبدأ بحروف كلمة أنيت. دي مهمة جدا، ركز عليها اهو. الفعل المضارع بيبدأ بحروف كلمة أنيت، الألف والنون والياء والتاء. زي مثلا بقول لك مثلا ايه؟ أذهب، ده فعل مضارع. نذهب فعل مضارع بدأ بالنون. يذهب فعل مضارع بدأ بالياء. تذهب فعل مضارع بدأ بالتاء. تمام.
الفعل الامر ما دل على ايه؟ الفعل الامر دل على طلب ولم يكن حاصلا وقت الطلب. الفعل الامر بيدل على طلب الفعل ولم يكن حاصلا وقت الطلب، زي صم، اذهب، اكتب، اخرج، ادخل. اما الحرف، اخر حاجه معانا وركز معايا كده، الحرف لا يدل على معنى بمفرده. يعني الكلام ده يا مستر؟ يعني انا مثلا لو جيت قلت لك مثلا من او الى او في، هل مثلا الكلمه دي مثلا من دي او الى او في هل دلت على معنى؟ هل انت كده يعني فهمت حاجه منها؟ طبعا لا. يبقى الحرف لو جاء لوحده مش بيدل على اي معنى بمفرده، لازم ياتي في جمله. على العكس لو قلت لك مثلا ايه، ذهب الولد الى المدرسه، فهنا كلمه الى هي اللي في الجمله كده، انت فهمت ان ايه؟ ان الولد ذهب الى المدرسه. وعندي بعد كده حروف العطف، الواو والفاء وثم واو وحتى وبل ولا ولكن. حروف النفي لم ولن ولا. حروف اخرى اللي هي قد مالكش دعوه بيها. تمام. نيجي بعد كده تدريب. ضع خط تحت الاسم وخطين تحت الفعل في الجمل التاليه. حط خط تحت الاسم وخطين تحت الفعل. ركز كده معايا. سافر خالد الى القدس. اين الاسم؟ خالد، خط واحد بس. الفعل سافر فعل ماضي، خطين اهو. تحلق الطائرة في الجو. الطائرة اسم، تحلق ده الفعل. قرأ أحمد القصة. فين الاسم؟ أحمد أهو. فين الفعل؟ قرأ فعل ماضي. ساعدت أمل أمها. فين الاسم؟ أمل. والفعل فين؟ أهو. أكمل الجمل التالية بما هو مطلوب بين القوسين. ملك الغابة، عايز منك اسم، هتقول له إيه؟ الأسد. الله الذنوب، عايز منك فعل، يغفر. الله الذنوب. يجلس الطالب نقط على الكرسي، عايز منك حرف، على الكرسي.